عندما يحب الله تعالى عبدا تظهر عليه 4 علامات عظيمة. كل إنسان يتمنى أن يعرف هل الله تعالى راض عنه أم غاضب منه. والسؤال الذي يطرح نفسه هو كيف يعلم الإنسان أن ذات الله الطاهرة راضية عنه؟ في هذا الحديث المؤثر سنتكلم عن العلامات ال4 التي تظهر على الإنسان حين يكون الله راضيا عنه، والتي يجب أن يفهم منها أن الله تعالى قد أحبه ورضي عنه. أيها المشاهدون الكرام، كان نبي الله موسى عليه السلام يكلم الله عز وجل، فقال له: يا رب، ما هي علامات رضاك عن عبد من عبادك؟ فقال الله جل جلاله: يا موسى، إذا رضيت عن عبد من عبادي فإن أول علامة من علامات رضاي أن أرسل إلى بيته رحمة في صورة بنت، فإذا ولدت بنت في بيت عبد فاعلم أنني قد رضيت عنه. فمن ربى بنته وفق شريعة الإسلام وعلمها علم الدين ورباها على الطهارة والعفة وزوجها وودعها بعد النكاح، فقد قلت عن هذا العبد إنني راض عنه وسأدخله الجنة يوم القيامة بلا حساب. وهذا الأمر قد ورد في الأحاديث النبوية الشريفة، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه: يا أصحابي، من كانت له 3 بنات فرباهن تربية حسنة وعلمهن الدين وعلق قلوبهن بالقرآن وأطعمهن لقمة حلالا حتى كبرن ثم زوجهن وودعهن وفق شريعتي، فهو والذي نفسي بيده من المحبوبين عند الله، وسيدخل الجنة معي يوم القيامة في لحظة نفسي، وسأكون أنا وهو كهاتين الأصبعين المتلاصقتين. وبينما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحدثهم بهذا الحديث، قام رجل وقال: يا رسول الله، من له 3 بنات سيذهب معك إلى الجنة، ولكن من له 2 فقط فأين يكون؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا صاحبي، من كانت له 2 فرباهما على طاعة الله ووفق شريعتي فسيدخل معي الجنة كهاتين الأصبعين المتلاصقتين. ثم قام رجل آخر وقال: يا رسول الله، من له 3 بنات يذهب إلى الجنة ومن له 2 أيضا، لكنني يا رسول الله ليس لي إلا بنت واحدة، فهل حرمت من هذه النعمة؟ فقال رسول الله: ولو كانت لك بنت واحدة فأطعمتها لقمة حلالا وربيتها حتى كبرت وعلمتها الدين وزوجتها وودعتها فإنك ستكون معي في الجنة يوم القيامة كهاتين الأصبعين المتلاصقتين. فقام رجل ثالث وقد سالت دموعه، فقال له رسول الله: ما يبكيك يا رجل؟ فقال: يا رسول الله، لقد حرمت من هذه النعمة. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أخبرني ما الذي حدث؟ قال: ليس لي بنت واحدة. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: هل لك أخت؟ قال: نعم يا رسول الله، لي أخت واحدة. فقال له النبي: أطعمها لقمة حلالا ورباها وعلمها الدين والقرآن وزوجها وودعها وفق الشريعة الإسلامية، فوالذي نفسي بيده يوم القيامة في لحظة نفسي سأكون أنا وأنت معا في الجنة كهاتين الإصبعين المتلاصقتين. أيها المشاهدون، هذه هي مكانة البنت في الإسلام، فالبنت رحمة من الله تعالى. ثم قال الله تعالى لسيدنا موسى عليه السلام: يا موسى، العلامة الثانية لرضاي هي أنني إذا رضيت عن قوم أخذت الثروة من أيدي البخلاء ووضعتها في أيدي الكرماء، فإذا صارت الأموال في أيدي الأسخياء جاء الرخاء والأمن والسكينة والسعادة لذلك القوم، فترى أفراده سعداء طيبين. فإذا كان الحكام من الكرماء الصالحين فاعلم أنني راض عن ذلك القوم. ثم قال الله تعالى لسيدنا موسى عليه السلام: العلامة الثالثة لرضاي هي أن من كان والداه راضيين عنه فاعلم أنني أنا أيضا راض عنه، ومن لم يكن والداه راضيين عنه فإني لست راضيا عنه. انظر حولك في حيك أو قريتك ستجد بيتا فيه شخص يرضى عنه والداه ويسعدان به، فتجده ينجح في حياته ويتيسر رزقه وتفتح له الأبواب، وستجد بيتا آخر فيه شخص يعصي والديه ولا يرضيهما، فتجده دائم الفشل في حياته، قليل التوفيق في أعماله، ناقص الرزق. فيا أحبتي، أكرموا والديكم وأطيعوهما وأرضوهما، واسعوا لإسعادهما واطلبوا دعاءهما، فإن الله يرضى عن العبد برضا والديه. وقال الله تعالى لسيدنا موسى عليه السلام: العلامة الرابعة لرضاي هي أنني إذا أحببت عبدا فإذا جاء الشتاء والناس نيام في فرشهم الدافئة والثلث الأخير من الليل قد حل، يقوم ذلك العبد من فراشه ويتوضأ بالماء البارد ويصلي بين يدي ويضع جبهته ساجدة لي خاشعة في محرابي. في تلك اللحظة أحبه وأظل راضيا عنه دوما. أيها المشاهدون، بعض الناس
يظن أن من رزقه الله ثروة أو سيارات فاخرة أو قصورا أن الله تعالى راض عنه، ولكن ليس الأمر كذلك دائما، فقد يعطي الله هذه الدنيا لمن لا يحب، وقد يمنعها عمن يحب، فإن الله يبتلي من يحبه ليختبره. فالثروة ليست دائما علامة الرضا، فقد أعطى الله سيدنا أيوب عليه السلام ثروة عظيمة ثم ابتلاه بسلبها، وابتلى يوسف عليه السلام بأن جعله عبدا وسوجا، ثم جعله ملكا على مصر. وكان نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم يجوع أياما ولم توقد نار في بيته، وأخذ من حفيده الحسين عليه السلام التضحية الكبرى. فالله يبتلي كل عبد بطريقة مختلفة، فقد يبتليك بالمنع أو بالعطاء. فلو كنت سليم الجسد وأهلك بخير ووالداك راضيان عنك ورزقت أولادا صالحين وكسبت رزقا حلالا ولو قليلا، فاعلم أن الله راض عنك وسعيد بك، وهذه نعمة عظيمة من نعمه. فلا تقس رضا الله بالمال أو القصور أو المظاهر، فالله تعالى قال في كتابه الكريم: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. فنسأل الله تعالى أن يثبتنا على دين الإسلام، وأن يجعلنا من عباده الصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعلنا من عبادك الذين رضيت عنهم وأكرمتهم برحمتك ورفعتهم بحبك وأدخلتهم جنتك بغير حساب. اللهم اجعلنا ممن إذا نظر إليهم الناس قالوا: هؤلاء من أولياء الله، واجعلنا ممن يحبونك وتحبهم، ويذكرونك وتذكرهم، ويشتاقون إليك وتشتاق إليهم. أيها الأحبة، بعد أن سمعتم هذه العلامات العظيمة، لعل قلوبكم اهتزت ودموعكم خفت ونفوسكم اشتاقت لأن تعرف: هل الله راض عني؟ لعلك الآن تتأمل حياتك، تتذكر دعوة أمك، أو بكاءك في جوف الليل، أو ابنتك التي ربيتها بحب، أو سعيك في رضا والديك، وتتساءل: هل هذا من علامات الرضا؟ فاعلم أن الله أرحم بك من نفسك وأقرب إليك من حبل الوريد، وإن أقبلت عليه شبرا أقبل عليك ذراعا، وإن مشيت إليه أتاك هرولة. يا من تبحث عن النور، يا من تتمنى السكينة في قلبك، يا من ضاقت بك الأرض بما رحبت، لا تبحث كثيرا، فالطمأنينة هنا، في كلمة طيبة، في ذكر صادق، في دمعة بين يدي الله، في قناة نور القلوب، حيث نبحر معا في بحر الإيمان، ونمضي يدا بيد نحو رضا الرحمن. نصحبك بكلمات تشرح الصدر، وخواطر تهز الوجدان، ومقاطع تعيدك إلى الطريق إن ضللت، وتضيء لك الدرب إن أظلم. ولازم نعرف كمان إن في ناس كتير فاكرين إن رضا الله بيكون بس بالصلوات أو بالأعمال الكبيرة، لكن الحقيقة إن رضا الله ممكن يكون في حاجة بسيطة جدا، في لمسة حنان لبنتك، في كلمة طيبة لأمك، في دمعة نزلت من عينك بالليل وإنت لوحدك وقلت فيها: يا رب سامحني. ربنا مش بيقيسك بحجم أعمالك، لكن بيقيسك بصدق قلبك، بنيتك، بإخلاصك. وده اللي لازم نعيشه كل يوم، لحظة بلحظة، ونفكر: يا ترى النهاردة أنا عملت حاجة تقربني من رضا ربنا؟ ولا عدى اليوم وأنا لسه بعيد؟ وهنا نحب نقول لك: لو حسيت إنك محتاج تبدأ من جديد، محتاج تبني علاقتك بربنا من أول وجديد، ما تستناش، وابدأ دلوقتي، وخلي نور القلوب دايما معاك، نذكرك ونقويك ونكون معاك في كل خطوة تقربك من طريق ربنا. كل ما نرجوه هو أن تكون هذه القناة بابا للخير ومفتاحا للرحمة وسببا في هداية قلب يبحث عن طريق الله. نرجو أن تجد هنا ما يطمئنك وما يربطك بخالقك وما يشعرك أنك لست وحدك، فالله معنا ما دمنا نذكره ونرجوه. نرجوك ألا تخرج من هذا الفيديو دون أن تترك لنا في التعليقات اسما من أسماء الله الحسنى، اسما تحبه وتشعر أنه الأقرب إلى قلبك، فربما تكون الكلمة التي تكتب سببا في فتح باب من أبواب الجنة، وربما تحيي قلبا كان في ظلمة أو توقظ نفسا كانت غافلة. ولا تنسى أن تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد، لأن كل مقطع نقدمه لك هنا هو محاولة لنمسح بها دمعا من عين، أو نضيء بها نورا في قلب، أو نفتح بها بابا نحو رضا الله. تابع معنا كل جديد في قناة نور القلوب، وكن سببا في نشر الخير، وانشر هذا المقطع مع من تحب، فقد يكون لك به أجر لا تعلمه، وحسنات جارية تنير قبرك بعد الممات. نراك في الفيديو القادم بإذن الله، ولا تنسى أبدا أن رضا الله قريب، أقرب مما تتخيل، فقط اقترب أنت